البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في الموندو عايشه. البنات اليوم نديرو واحد الجوله في المارشي ديال سان دوني. قلت علاش ما نمشيوش كاملين مجموعين، ندوزو لحد تما نشوفكم كي دايرين البنات. يلا البنات توكلنا على ربي. البنات هذه سان بونبونيير، هذاك الروبيني ديالها ديال النحاس، الفوق ديالها دوغي غزاله البنات. هادو سي ديال لي بوجي في التحت ديالهم فيهم ان دياموند، فين حطيناهم في البلاطو تراسي كومسا. عرفتي غزاله البنات هاد البلاطو فرانشمون. راه هاد المارشي كاين فيها البنات ميتشاف، راه كاينين حويجات فيه غزالين. هاد الكويسات سي ديال اتاي في الغوز حتى هما غزيولين البنات. كاينين هاد لي بونبونيير عرفتي فين هذيك الفوق ديالها سي دياموند، سي ان دياموندا وزوينه، وفي الجناب ديالها سي دوغي، والبلاطو اللي محطوطه فيه سي تراسي وبليديات من الجنب. كاينه هذه البنات ديال لي غاتو لي كوب كيك، كيف ما حطيتي بحال الغاتو سي نورمال تيجي غزاله. شوفوا البنات راها فنه فنه فنه، راه كلها في هذاك لي زيت خاص من الجنب وفوقها هذاك اللعبه ديال الدياموندا. هذه البنات ديال الشميعه، بوجيار ديال الشميعه، تحطي فيها الشميعه تجي زوينه، راها طويله. هادو البنات شوفوا هادو شحال غزالين، هادو البنات سامبوميا غزالين. البنات راهم ماشي بلاستيك، راهم سي ديال الجاج، وهذيك لا كوفر ديالهم سي ديال اينوكس البنات. هنايا البنات شوفوا هذا، قربت لكم الكاميرا باسكو ما قديتش مع المارشا البنات. قربت لكم الكاميرا باش نفيلمي لكم هذا الشيء اللي عندها. شوفي هذيك فلو دوغي، كاينه الكبيره وكاينه الصغيره. هذا البنات ديروا الشميعه باش يبقى لكم اتاي ديالكم سخون، باش يبقى لكم البنات اتاي سخون. كاين شي حوايج ما قديتش نوصل ليهم يدي باسكو حيت بعاد عليا بزاف، بحال هاد البلاطو ما قديتش نهزو هكا باش نوريه لكم نيشان. هاد المبخره البنات زوينه، عرفتي حلوه فنه صغيره، تحطيها في شي بلاطو، تحطيها في شي بليصه، عرفتي تجيك غزيوله وزوينه. كاين في الدوغي ديالها وكاين في الارجنتي ديالها البنات. لي بلاطو تا هو راهم زويونين، وهذه لا موين ديالهم كاينه صغيره بزاف وكاينه لا موين ديالهم. هذا البنات ديال الغولو ديال لي ميشوار، عرفتي البنات راه فنه فنه غزاله، عنده ديال الدياموندا الفوق. شفت البنات هنا ما قديتش نقيسهم باش نوريهم لكم بزاف باسكو الكاميرا جاتني هذا جاتني بعيده. شوفوا البنات هذه فنه حمقتني، هذه البنات عجبتني بزاف. هاد الديكور هكا عرفتي زوينه، راه تدور ما تبقاش في بلاصتها. ها البنات هاد البراده البنات راه تيدوز على العافيه، تتحطيه على العافيه راه غزال. عاد كاين في البيض وكاين في الدوغي هكا مع البلاطو ديالو ولي فيغ دوغي، راهم فنين البنات فنين. شوفوا البنات هذه ديال لي بوجي ديال ديري فيها الشميعه حتى هي فنه، راها تدور البنات. هذه حتى هي زوينه زوينه بزاف. البنات شوفوا كيفاش تدور، راها زوينه كلها تتبري. هذيك حتى هي راه قلت لكم حتى هي تتبري. كاين هاد المقيلات البنات الصغيورين تقدمي فيهم اي حاجه تبغيها راه تيجيو فنين، بسطيله البايله اللي بغيتي راهم تيجيو غزاله البنات. هذا راهم صغيورين البنات، راهم ماشي كبار بزاف. شوفوا البنات هذه زوينه، اللي بغا يدير قهيوه راها زوينه بزاف. كاينين هذا سربيس البنات عندهم بلي طاس ديال بلي طاس ديالو ولي سوطاس ديالو. كاينين هادو البنات ديال لي غاتو باش يجيكم الغاتو ديالكم تيخرج لكم في هذا الشكل هذا. حتى هي راه زوينه ومتينه البنات، ماشي خفيفه ولا شي حاجه، عجبتني حتى هي راها ثقيله. كاين داك الشكل وهذا. كاين البنات هاد الكويسات ديال كافي ولا اتاي اللي بغيتي ديري فيهم. انا تنقول اتاي باسكو زوينين بوغ اتاي. وكاينه هذيك ديال لي سكر ديالهم، راهم فرونشمون هادو عجبوني، هادو زوينين البنات بزاف. كاينين هادو هادو البنات ديال الزبده راهم زوينه. شوفوا البنات كاين فيها هاد الشكيل
هكا في الكحل والذهبي. وكاينه هذه لا بونبونيير حتى هي تتمشي معاها لا بغيتوها، حتى هي في الكحل والذهبي، راه زوينه البنات بزاف. شوفوا عاوتاني هذه زوينه حتى هي، تديري فيها السكر ولا تحطيها ديكور كي بغيتي. هذه البنات ديال لي غاتو، بلاطو طويل ديال لي غاتو البنات بهذيك اللعيبه هكا الفوق ديالو، ولكن الغطايه ديالو البنات راها ديال البلاستيك، راه ماشي ديال الجاج، ديال البلاستيك البنات. الغطايه ديالو ديال البلاستيك. هذه البنات بحال هذيك الكحله فيها البيض والكحل، شتي حتى هي هاد لا بومبيير فيها بيضه ومرشوشه بلو دوغي، وهذيك ديالها الفوق ديال دوغي تا هما. حتى هذه البنات راها بلاستيك ماشي هاد الشكالات هكا، راه الفوق هذيك ديال لي غاتو بوغ ديري فيها الكوب كيك ولا هذا ديال غاتو ديال بلاستيك سمحوا لي البنات. هذه البنات كاينه حتى في الدوغي، هذه البورت ديال هذا فيها الدوغي. شوفوا البنات هذه شحال زوينه ديال السكر. كاين شكالات هكا ديال لي كويير، شوفي تحطي فيها المعلقه ديالك. كاين هاد الكويسات زوينين حتى هما. كاين شوفي هذه عجبتني، هذيك تحطي فيها هكا ان بتي ديكور جوست فايس. سمحوا لي البنات مع الكاميرا ما تنقدرش ندير. ها هو البنات شتي البراد اون دوغي وفي هكا راه تيدوز على العافيه. دومونديت باش تعطيه لي باش نقدر نقدمو لكم نقربو لكم بزاف الكاميرا باش تشوفوها البنات. كي شتي الكيسات كي دايرين اللي حاطين معاه في الدوغي، وتا البلاطو ديالو راه فينا البنات حتى هذاك هذا. وهذا راه في البيض بحالو نفس الشكل نفس كلشي، كلهم تيدوزو على الكاس حاطينو مع هاد الكويسات وهاد البلاطو هاد البلاطو البيض هكا باليديات من الجنيبات، والكويسات في الكغي في الارجنتي مع البلاطو جاو تيحمقوا في الشكل ديالهم البنات. هاد البنات هنا تيسالي الفيديو ديالنا، شكرا على المتابعه والى اللقاء البنات.